كيف تحصلين على رموش كثيفة؟ قبل وضع المسكارا قومي بوضع بعض البودرة على أصابع يديك ومرري البودرة على رموشك ثم ضعي المسكارا. هذه الطريقة ستعطي كثافة للرموش.